7 متاع العشية في متابعة لمباريات كرة القدم بين مختلف أندية الرابطة الأولى. طبعا نعطيكم بسرعة ملخص النتائج. مستقبل سليمان يفرض التعادل على فريق النادي الافريقي بهدف حلمي جويدي في 83، هدف استحق انه باسم بالعيد يمشي للفار، ثبت مليح لقى انه الهدف شرعي، والحقيقة الهدف كان شرعي لا غبار عليه. النادي الافريقي قبل ذلك سجل هدف من بلال ايت مالك، ضيع ضربة جزاء عن طريق فراس شوات. وللأمانة النادي الافريقي اينما ضيع ضربه جزاء فراس شوات يخسر نقاط. نذكروا مليح ماتش المتلوي الشهير اللي خسروا النادي الافريقي انذاك. Stade Tunisien خسر في دربي العاصمة ضد JSO 2-1، بلال تويتي، شهاب الزغلامي سجلوا doublé نتاع العمران، وهدف ستاد سجلوا امان الله الحبوبي. ستاد سبحان الله من هز فريق وحط فريق، على كل هو بيدو سيناريو عمناول ما تبدل ولا شيء. الاتحاد المنستيري ينتصر في المباراة اللي يلزم يربحها بعد موجه الغضب الكبير على المدرب، سجل هدفين عن طريق ياسين العمري، صلاح البرهومي، زوز من ابناء النجم الرياضي الساحلي طبعا. ونجم المتلوي فاز على النجم الرياضي الساحلي بهدفي ياسين السلطاني وحمزة المنصري، لاعب هذا اعاره من فريق النادي الافريقي، سجل كره ممتازة جدا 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 الحقيقه، ولا اروع البونتو اللي سجله المناصري. في الترتيب النادي الافريقي يربح نقطة يولي 59، ترجي 56 منقوص من مباراة، ال CSS 52 منقوص من المباراة، ملعب التونسي 44، الاتحاد المنستيري 42. ترتيب 42 للاتحاد الرياضي المنستيري، نجم الرياضي الساحلي 38، نجم المتلوي 36. حتى المرتبة السادسة النجم مهددة الحقيقة. علاش؟ لأنه يلعب زوز تنقلات صعاب، واحدة في جرجيس واحدة في صفاقس، وماتش وحيد داخل الميدان في بقية الموسم مع ال CAB. ترجي جرجيس 32 يلعب غدوة منقوص من المباراة بما معناه. اتحاد بن قردان 31 منقوص من مباراة، مستقبل مرسى 28 منقوص من مباراة، الأولمبي الباجي 25 منقوص من مباراة، المركز 14 JSK 24 منقوص من مباراة يلعبها غدوة ضد اتحاد بن قردان في ملعب العواني، وسليمان 15 21 نقطة لعب مبارياته الكل، مستقبل جابس 18 نقطة لعب زادة مبارياته الكل. أي مروان تفيف، مرحبا، مساء الخير. اهلا وسهلا فوزي، مساء النور، تحية ليك، تحية ل toute l'équipe في ال régie، وتحية لكافة المستمعين والمشاهدين. نبداو مباراة النجم الرياضي الساحلي وفريق النجم الرياضي بالمتلوي. المباراة هذه تمخضت عن انتصار للنجم الرياضي بالمتلوي، تعود عليه برشا في بلاده للأمانة. اكيد، النجم الرياضي بالمتلوي فريق محترم جدا، خاصة على ارضية ميدانه. واحنا ديما نقولوا وكل المتابعين للشان الرياضي المحلي وكل الملاحظين يشهدوا انه نجم المتلوي فريق عنيد وصعب المراس على ارضية ميدانه، وقل وندر وين اي منافس او اي ضيف يروح بثلاثة نقاط من الملعب هيك. حتى الاندية اللي تحتل صدارة الترتيب، نادي الافريقي انت ذكرت كان انهزم في المتلوي، الترجي الرياضي التونسي عاد تعادل. ومعناها CSS تعادل. والامثلة عديدة جدا. donc اليوم شفنا في بداية المباراة، ولو أنه نعرف الناس الكل تعرف أنه النجم كان منقوص من عديد اللاعبين لأسباب متعددة، donc موضوعية وغير موضوعية. موضوعية وغير موضوعيه، فما عدم جاهزيه، فما nonchalance، فما تقاعس، فما غياب انضباط. والانضباط هذايا وقتاش يغيب؟ وقت الإدارة تكون غايبة، على خاطر من يفرض الانضباط هو الإدارة، وإن غابت الإدارة عم التسيب. وبالتالي donc أكيد فما بعض الغيابات اللي أثرت على مردود الفريق، فما عدم جاهزية من عديد اللاعبين. وخلينا زاد نقولوا انه le contexte général اليوم نتاع المباراة ما ينجمش يخرج معناها un grand match، وما تنجمش تنتظر. معناها الحقيقة شفنا une parodie نتاع football، خاصة معناها وقت اللي نتفرجوا كي الناس الكل، معناها وقت اللي نتفرجوا على ال Champions League ومباراة البارح، ومن بعد السويعات تلقى روحك مجبور انك تتفرج على معناها المباراة اللي كنا نتبعوا فيها تو، ما تتساءل هل هي نفس الرياضة اللي شفتها البارح ولا شفناها مع بعضنا اليوم؟ وتتساءل est-ce que تصح مقولة هذوما كورجية والاخرين كورجية؟ معناها خاطر أرى أنه من التجني أنه الزوز نحطوهم أو الزوز نعطيوهم صفة الزمالة. معناها ما ينجموش يكونوا زملاء، ما ينجموش الناس اللي شفناهم اليوم. وبصفه عامة معناها في البطولة المحترفه نتاعنا نسميوهم معناها لاعبي كره قدم ونحطوهم فرد صف هما والملاعبيه اللي نشوفوهم في البطولات الاوروبية وفي ال Champions League. Donc معناها 90 دقيقة تعدات ثقيلة وبطيئه جدا، وحتى في les matchs الاخرين احنا من هنا قاعدين نزابي ونشوفوا ونتبعوا في جديد في كل مباراه. Bon، صحيح كان المستوى افضل نوعا ما، لكن مانيش نشوفه في كوره. بالنسبة لمباراة المتلوي والنجم الساحلي، قلت لك 0-0، ما شفنا ماتش تقريبا متوازن. كانت فما وضعية ونص peut-être، ما نحبش نقول حتى فرصة ونص بالنسبة للنجم الرياضي الساحلي ما كانش موفق فيها. كانت جات فرصة للمتلوي، قعدت النتيجة كيك اثر من بعد خليني نقول هفوة في اضاعه الكره، ومن بعد كره في ظهر الدفاع، هفوة في التغطيه. Donc ومع حسن تعامل من المهاجم السلطاني مع الكره، donc اسكنها الشباك وافتتح النتيجه. بعض التغييرات شهدها فريق النجم الساحلي من الاطار الفني قصد تعديل الاوتار، لكن ما شفنا حتى شيء حتى في ال deuxième mi-temps. نجم المتلوي تمكن من مضاعفه النتيجة عن طريق مخالفة مباشرة احكم تنفيذها اللاعب، وبالتالي انتصار مستحق لنجم المناجم كما يقولوا، و ما يبدلش حاجة كبيرة على مستوى الترتيب. لكن النجم الساحلي حكم على روحه انه باش يقعد يصارع الى اخر الموسم، ما زالوا له ثلاثة مباريات من اجل على الاقل المحافظة على المركز نتاعو، معناها باش ما يزيدش يوخر شوية في ال classement. اليوم زاد الاتحاد المنستيري انتصر 2-0، donc خذا 4 points d'avance على l'Étoile. النجم الساحلي ينتظروا من ناحية الرزنامه والتنقلات مباريات ليست ما يروحش. ليست تعدى طول جرجيس. بالضبط. Donc النجم الساحلي مازالوا له كما قلنا trois matchs فيهم deux déplacements. عنده الجولة القادمة عنده ترجي جرجيس خارج قواعده، كيف كيف باش تكون مباراة صعيبة. ترجي جرجيس صحيح يلعب غدوة، لكن شفنا منتشي بانتصار في الجولة الماضية اللي قبلها فرض على الترجي الرياضي التونسي التعادل في رادس وقدم مباراة كبيرة، donc رغم بعض الغيابات. Donc الترجي يلعب في un football décomplexé. نتصور انه صحيح تراجع من ناحية المركز على بداية الموسم، لكن هذا ما بدل شيء بالنسبة ليه. وبعد النجم الساحلي يستقبل في سوسة في الجولة قبل الاخيرة CAB. CAB. CAB à domicile، وبعد ومن بعد النادي يرجع لصفاقس. Donc مازالوا deux déplacements، match à domicile. D'ici là وضعية اي وضعية باش تكون ال CSS؟ في الحالات الكل عنده enjeu، يا مرتبه ثانية يا بطوله. اكيد. Donc نهاية موسم باش تكون صعيبة للنجم الساحلي. اضعف الايمان هي المحافظة على المركز نتاعو مع تقديم مستوى يليق بالشعار، لا اكثر ولا اقل. Donc هذا بالنسبة للمباراة. تشريك بعض اللاعبين الشبان هذا خيار ما عندناش فيه حل آخر كابتن. لاعبين أجانب يرفضوا التنقل، بعض اللاعبين المحليين يرفضوا اللعب. Donc نجم الساحلي في وضعية صعبة جدا من غير إدارة تقريبا، رئيس النادي خارج أرض الوطن من مدة، في زمن خطير جدا على الفريق. منين بالشدة تجي تلوم على اللاعبين، تلوم على المدرب، تعذروا المدرب يقول لك انا تحطيت في situation défavorable، ما عنديش مسؤولين معايا، ما عنديش primes، ما عنديش اجور، شنو نجم نعمل اكثر من هذا؟ لا لا، بكل صراحة هو اذا كان باش نعملوا، ولو انه ال bilan au fur et à mesure تنجم يتعمل ال bilan ومازال باش يتعمل ال bilan، معناها حتى اذا كان ما هو باش يتبدل حتى شيء في الافق، خاطر بكل صراحة مانيش نرى في بوادر تغيير أو بوادر إصلاح. لكن حسب رأيي المتواضع نظن أنه آخر من يلام هو الإطار الفني وحتى الملاعبية راهو، إن من أنه النجاح في كل نادي أو في كل مجموعة من لاعبين معناها، وكل نادي خاصة إذا كان باش نقيد أنفسنا بالحديث على نوادي كرة القدم، من يصنع نجاح أو فشل أي نادي أو أي مجموعة هو الإدارة. والإدارة للأسف عاجزة تمام العجز للأسف. اليوم النجم الساحلي تعرف الكلمة بالدارجة اللي هي دار بلاش مالي، معناها نرى أنه الشعار هذا ينطبق ويصف وصف. دقيق جدا وضعية النجم الساحلي حاليا، دار بلاش مالي au vrai sens du terme. للاسف الشديد يوجع جدا وضع نجم الساحلي كابتن. طبعا يوجع، ما يوجعش كان احباء النجم. اليوم وضعية النجم الرياضي الساحلي لا تسر حتى الكره التونسية ككل، على خاطر on est d'accord انه الكره التونسية والرياضة التونسية بصفة عامة حاجتها ب les piliers نتاعها، على خاطر هكوما الاعمده، النجم الساحلي والنادي الافريقي والترجي وال CSS والستاد والى هذوما الاعمدة نتاع الرياضة التونسيه، مش كان كرة القدم التونسية، على خاطر الشيء يوصل ويمس عديد الفروع وعديد الرياضات. donc وقت عمود من أعمدة الرياضة التونسية يطيح، أكيد أنه التوازن الكل يتمس. واليوم وضعية النجم الساحلي، زايد باش نعاود نقولوا للمرة المليار، أنه وضعيته خطيرة جدا وأنه مهدد في كيانه تقريبا. الكلمتين هذوما أني وياك وعديد الوجوه الإعلامية والرياضية عاودتهم آلاف باش ما نقولش ملايين المرات. après نعرف انه ما فما حد عنده عصا سحريه باش يغير الوضع معناها avec un coup de baguette magique والا في وقت قصير، لكن علاش قلت لك من بكري فوزي، المؤسف انه ماناش نراو في بوادر الاصلاح. الاصلاح بيدو ياخو وقت، ياخو وقت كثير، لكن الاصلاح عنده بدايه. بداية الاصلاح، كل دوبا ننزلوا على القرص نتاع الاصلاح وباش نبداو، مانيش نرى فيه، ومانيش نرى فيه حتى في ال futur القريب، في المستقبل القريب. donc هذاك اللي يخلي الوضعية مخطره، والوضعيه معناها بال l'indécision الموجودة ما تنجم الا تمشي نحو الاسوء بكل صراحه، معناها في غياب الحلول وغياب ال the right man، معناها الرجل المناسب. الرجل المناسب او الرجال المناسبين، وغياب الاموال. طبعا ما تصورش انت عندك اموال اكثر من نجم متلوي. الوضعيات مختلفة. شفت كيف نقصد معناتها؟ صحيح، كلامك صحيح. هو بيدهم لاعبين مش خالصين، اضربوا وسط المية الاسبوع الماضي. كي تشوف وقفتهم، تشوف ال qualité نتاع الاجانب كابتن، تشوف ال qualité زاد نتاع اللاعبين، السلطاني ولا الناصري يسجل بونتو ياسر مزيان، ما تفهم اللي فما حاجة مش عادية في النجم الرياضي الساحلي، معناتها à part الفلوس، à part التسيير، à part يعني فما حاجة لكن النجم الساحلي غير التقليديه. احنا لحظات نمشي للشهر ونرجع لك tout de suite، ما تبدلوش الموجه سيداتي وسيداتي، راجعين نكملوا معكم حتى ل7. في ال 90.